المهم اخوتي، القصة ديالنا ديال البوليسي اللي غادي تقولبوا المراة ديالو. وشوف سبحان الله، الثقة، النيه، نيه العمى في عكازه، كما شي يقول لك نيه العمى في عكازه. غنحاولوا هاد القصة ما نخسروش فيها الهضره، تقدر تبارطاجها للعبره باش تعرف ان الانسان ما عمرو يعطي راس الخيط وما عمرو يعطي mot de passe. هذا بوليسي اخويا العزيز، بوليسي خدام في الهيئة الحضاريه، خدام في الهيئة الحضاريه. غير هو شنو كيدير؟ مريقل، ما كيمشيش لابس ال tenue من الدرب، فهمتيني؟ كيكون ضارب يعني ال tenue في ال sac وكيلبس ال civil وكيخرج عادي بحال، فهمتي، بحال غادي la salle، بحال ما تيفرشهاش، ما عاطيش راس خيط لا للجيران لا لمرتو ولا حتى شي حاجه. واش فهمتي ال plan كيفاش؟ ولكن المراة ديالو عارفه راه عنده الفردي، ومن كيجي للدار كيخبي داك الفردي، كيخبي داك الفردي، كيسد عليه. مريضنا ما عنده باش شاري ليه واحد اللعيبة ديك ديال الكود، شو الخزانه، داك الخزانة اللي كتسد بال mot de passe، شاري ليه ديك اللعبة تيحط فيها l'arme. واحد النهار اخوتي هو خدام، وقع له شي مشكل في شي poste، شي مشكل مع شي مسؤول. داك المسؤول lança شبكة هو وياه، هو lancé قال له ما جبد عليا، با يجبد عليا فردي، دار يدو على الفردي. هو ما دار يدو على الفردي لا على والو، غير داك خونا، فهمتيني، بغى يغيز له داك المسؤول، بغى يغيز له. غيجيو غيتصنتوا للبوليسي، غينزلوا على البوليسي، غينزلوا على البوليسي، غيعاقبوه، غيحيدوا ليه السلاح، يقول لي غير désarma، désarma هي غيحيدوا ليه السلاح، ما يبقاش عنده الفردي. ها هو راه بوليسي ولكن بلا فردي. جاتو العقوبه، السيد كعاك شكش كدا، طلع له الدم. من نرجع للدار، المهم بغى يحط كدا، حيد حوايجو المسائل، وتقول له المراة فين هو الفردي ديالك؟ قال لها ودي راني رونديتو. ما قالش لها راه عاقبوني، اسمع، قال لها ودي راني رونديتو لواحد ال magasin تما في الولايه، تا تنبغي نخدم وكنمشي كنهزو. ما قالش لها تيهز الفردي، ماشي شي حاجة اخرى. المهم يا خويا مساوسي تاني تيهز الفردي، قال لها تا تنبغي نمشي نخدم وكنهز تنهز داك الفردي، تا تنبغي نخدم، من كنبغي نخدم تنهز داك الفردي. يعني داكشي علاش انا ما تنجيبش معايا الفردي ديال الدار. ما قالش لا حق انا معاقب ولا عندي عقوبه، صمك عليها، ولكن هادي غتنفعو، ماشي هادي غتنفعو. المهم اخويا العزيز، البوليسي سير ايام جاي ايام، سير ايام جاي ايام، سير ايام جاي ايام. واحد النهار غيشبكها مع مرتو، غيشبكها مع مرتو، غيكون عنده نسيب باها، بات مرتو، غيكون عنده في الدار، يشبكها معاهم عادي. اي عائلة كتشبكها، mais يكذب عليك كذاب يقول لك شي واحد ما كيشبكهاش، ما كيتضاربش، ما كينوضوش الصداعات، ولا خوتو كينوض بيناتهم التفرقيع. اي عائلة فيها الصداع في المغرب، اي عائلة فيها الصداع، فيها المشاكل، فيها المطايفات. اللي غيقول لي لا حنا ما فيناش هادشي، لا كذا، حنا واعرين، حنا راقيين، كذاب ومنافق. اي عائلة في المغرب من خصوصا من الطبقة الفقيرة كيكون فيها الصداع والمشاكل، حتى لهنا مزيان. المهم رانا جاب هو جابها عند بنته اللي هي مرته، جا عندهم الدار وشبكها كذا كذا، واش دفعها واش ضربها ما فهمشي. خلال التعاود ديالو هو قال لك اودي غير تزيدت معاهم، كمل من راسك انت. ما يمكنش المراة غتمشي وغتديكلاري غير تزيدتي معاهم. يقدر يكون زهقات له شي تصرفيقه عاد تتوقع هادشي جاري به العمل. ونكذبوا؟ حنا راه مغاربه، حنا راه مغاربه، راه تيعصبك تعصبك، تعيا تصبر، خصوصا المراة تعيا تصبر تصبر تصبر، ضروري غتسبقك يدك، ضروري، خصوصا اللي كانت نكاره ومكلخه وما كتفهمش، ضروري تسبقك يدك، واخا تعيا تزير يدك تعيا تزيرها تولي فهم، ولكن والو، يدك بالخديده تطلع راسها، غتسرح يدك، غتسرح راسها، واخا تعيا مطايف مع يدك واش ما تطلقهاش، خصوصا اللي كانت المراة مكلخه وما كتفهمش وغبيه. حتى لهنا مزيان. رانا خونا غير قال غيصمك شي تصميكه كذا، با ما غيرضاش، كذا كذا كذا، خونا غيكشكش، يقول لهم خرجوا عليا من داري بجوجكم، الله يعاونكم، سيروا في حالكم. المهم بدا تيهلل عليهم كيسبهم. بغينا نخليو هذا الفيديو نقي. سيروا في حالكم من هنا، سيروا تقودوا، ما قدرتش نحبسها، سيروا تقودوا، خرجوا من الدار، ما قدرتش نحبسها، بغيت نحبسها. قال لهم خرجوا تقودوا عليا من الدار، سيروا في حالكم، خرجوا تقودوا من الدار هذه. المهم جرى عليهم، جرى عليهم من المراة، وعنده معاه بنيته، وعنده بنيته مع هاد مرتو. اسمع اش غيوقع. المراة غتهز البنت وكذا وغتمشي تغضب، غتمشي تغضب عند باها، غتمشي تغضب عند باها. رانا اشنو نديرو ليه؟ ما نديرو ليه، باها ما رضاش، ويمشي وما يقول له ولا تمشيو نديكلاريو به. واقيلا واش دفع باها والسب. المهم شي شبكة ديال بصح. رانا غادي يمشيو هما لواحد ال commissariat. قلت لكم دابا راه كاين بوليس كيبيعوا بوليس، راه كاين عسكر كيبيعوا عسكر، كاينين جدارميه كيبيعوا جدارميه، كاين كل واحد، كل corps فيه ناس من نفس ال corps كيبيعك. حتى هنا مزيان. المهم مشاو لل commissariat، قال لهم نديروا واحد الشكايه، بوليسي فلان فلاني مالو ضربني وضربني انا وبا وعنفنا وراه جبد عندنا الفردي. اش كتقولي؟ جبد عليكم فردي؟ جبد عندنا الفردي يا سيدي، كما كتسمع، جبد عندنا الفردي، جبد عندنا الفردي، ولكن غير خلعنا به. دابا هي عند بالها راه دات الطايره. البوليسي هما يغيزوا له هذوك اللي تيكتبوا تما، ما تحققوا، ما عيطوا ليه، ما غير تاكدوا باش عارف راه الخدمة باش يكونوا فيها بواجده، باش يكونوا فيها البلانطوات راه صعيب الحال. يا البلانطو من كيجيك واحد الخبار ماشي غير تسمعوش تمشي كتجري مدرم بحال الحمار. من كنسمعوا واحد الخبار كنكون ثقيل وكنريح وكنتاكد ونعيط لداك السيد: اجي سيدي التحق بينا. هما ما داروا لا التحق بينا لا والو، كتبوا به صافي. بوليسي جبد الفردي، خاصو يحيد الكره، حيت علاش كيتخلع؟ كيقول انا ري ولي سقتيره فيها ويعاقبوني انا، يعلقوني من قلاويه. اللهم اخويا نغيز له باش ما يغيزوش ليا انا. شوف سبحان الله، النية ديال البوليسي، غيصدقوا دوك البلانطوات اللي عمروا المحضر هما اللي مقولبين. غيعمروا المحضر راق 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 ويكتبوا message للاداره: بوليسي فلان فلاني راه عنده نزاع مع المراة ديالو، راه جبد عليها الفردي. الادارة كتوقف، حتى الادارة حميره. علاش؟ حيت خونا عطيهم التقرير. دابا باش بوليسي كيعطيك واحد التقرير، صافي راه بوليسي راه دار خدمته، يعني البوليسي راه عماق الباحث ودار خدمته. وهذاك البوليسي ما عمق لا بحث ما دار حتى قلوه، غير صافي كتب وكتب message للاداره. حتى لهنا مزيان. راه ان البوليسي خدام في واحد ال poste، غد ليه باش مشى تيدار الشكايه، خدام في واحد ال poste البوليسي، حتى كتوقف عليه واحد الطوموبيله ديال اللجنة الولائيه. غتوقف عليه طوموبيله ديال اللجنة الولائيه، هو قال contrôle، جايين كونتروليو ال poste، قال راه جايين يقلبوا ال poste اش كاين. عادي، هادشي اعتيادي، حتى حنا باش كنكونوا خدامين في ال poste كتجي اللجنة الولائيه بعض المرات وكتكونترولي البلير، تكونترولي البوليسي، تكونترولي السلاح، تكونترولي، عادي. تيدخل عنده واحد العميد، تينزل عنده، ما غيسلم عليه، بغى يسلم عليه بحال هكا، قال له السلام، عطاه التحيه، ويدير له داك العميد بحال هكا، خشى له يدو بحال داكشي ديال بريسلي، دار له يدو كامل لتحت، هو بغى يمينطو ويتشكالو على الارض، ضرب له، حط له يدو على الفردي، قال له: فين هو الفردي ديالك؟ قال له: فين هو الفردي ديالك؟ وقال لي: انا راه معاقب، ولكن اش هاد الشدة شديتيني سيد العميد؟ هاد الشدة اللي شديتيني راه ماشي ديال البوليس، واش كتضحك معايا؟ قال له: فين هو الفردي ديالك؟ عرفتي فين قال له ديك فين هو الفردي ديالك بطريقة يعني فيها الصرامه، البوليس هو يصرف، قال اذا كاينه شي حاجه، هذا ما كيضحكش، كيهضر بنيتو. قال له: سيد العميد، الفردي ديالي انا راه عندي عقوبه، راني مرون ديال المكازا شحال هادي وعندي عقوبه، راه كلشي مكتوب عندكم في الكتابه. قال له: اش كتقول؟ عندك عقوبه؟ قال له: يا عندي عقوبه. تسنى بلاتي، ويهزو التليفون، الرق، الو، السلام عليكم، كتابه طنطن، قول لنا واش البوليسي فلان فلاني عنده شي عقوبه، ما عندوش l'arme؟ راه عنده عقوبه م désarmé. هو جلس داك ال commissaire في الكرسي حداه، قال لك هو يديرها. قال له: اخويا، قال له: انت مرضي الوالدين. قال له: علاش العميد، مالك؟ قال لي: راه مرتك دارت بك شكايه، قال لك تجبد عليهم فردي، وكتبوا message للادارة انك انت كتجبد الفردي، وكنا جايين دابا باش نحيدوا لك الفردي ونديروا لك ال menottes فدابا في هذه اللحظة هذه. قال له: اش كتقول؟ قال له: كما كتسمع. قال له: راه دابا كنا غنحيدوا لك الفردي وغنديروا لك ال menottes. هما يعيطوا لهذوك، قال لهم: هذا راه م désarmé وعنده عقوبه. شاد الميساجات، سمح لمرتو، سمح لمرتو وخرجها، مرتو بقات كتبكي عليه، واسمح لبا تا هو سمح، قال لها: نسمح لباك ولكن بشرط، خاصك تنازلي لي على الحقوق ديالك، يعني غنطلقوا الطلاق اتفاقي، ما تسالي حتى قلوه. صافي، دار معاها الطلاق اتفاقي، ما تسال حتى لعبه، دار معاها واحد الطلاق اتفاقي صافي، ودار التنازل با، خرج با كذا وميشيل خرج. كتسمعوني اخوتي؟ خرج با حتى هو. المهم حتى هنا مزيان. من خرج با، ارنا البوليس دوك اللي هبطوهم garde à vue، عائلات ديالهم كيطلبوه. قال لهم: اسمح لهم كذا. قال لهم: لا، ما سمحش لهم، حيت هما ما كانوش غيحنوا فيا، هما داروا تقرير، داروا محضر وغيزوا لي الشغل، وما سولوا فيا، ما عيطوا ليا، ما رونداو ليا، ما والو. اذا هاد الناس كانوا باغيين لي الشر، اذا انا ما غنسمحش لهم حيت هما كانوا باغيين لي الشر. وسالات قصتنا هنا اخويا العزيز، والعبرة من هذه هي ما كايناش الثقه، وعمرك تعطي راس الخيط، وعمرك تعطي mot de passe.